غادي نسمعوا الوليد الركراكي وشنو كيقول على الجماهير ديال كازا. الجماهير ديال كازا اللي معروفة بالتشجيع ديالها 90 دقيقة كتساند الفريق ديالها، كتعطي حافز للاعبين، يعني واخا تكون الفرقة خاسرة كيبقى الجمهور يشجع حتى لاخر دقيقة في المباراه. غنسمعوا وليد الركراكي شنو قال على الجمهور ديال كازا. انا دوزت l'Europe وكنقولها وغنعاودها، الجمهور ديال كازا، كازا ديالنا، وباش تنهضروا على الرجاء. Bien sûr, oui. ديال كازا، هاد المدينة هادي ما يمكنش. كنقول كازا عندها واحد الجو ديال الكره، اللي كيتزاد في كازا كيدخل مع الكره، خصو يختار رجاء وداد. كيبغي الفرقة ديالو حتى الموت، وديك الجو كتحس بها ديال l'électricité اللي فيها في كازا، يمكن كاينه يمكن غير في بوينوس ايرس مع ريفر بليت وبوكا جونيور. دابا عاد فهمت كيفاش داو الشامبيونز ليغ الوداد، وكيفاش مع الجمهور يقدروا يربحوا الماتش في الدار. ما يمكنش، عمري ما شفت هادشي في حياتي، واخا لعبت في اسبانيا، واخا لعبت مع المنتخب. هاد l'ambiance اليوم هي انا بالنسبة لي هو هذا الجمهور، ما صفروش، بقاو معنا، والرباح هو ديالهم وديال اللعابه. بغيت نقول لهم برافو. ومع الاسف ان وليد الركراكي عارف الجماهير ديال كازا كتعاون وكتساند اللاعبين، وعلاش الجامعة كان عندها راي اخر.